كبرات تخطتلتنا نلومي قدام 27 سنة عام 2026 استدالو زيناتات إيرسات حزنا قريبنا لنا نختكتاتلو بخبرنا عدمنا بقدامنا تكنرساتهم إيرترا حدش منيستر زباو من محدار مزيزا أمريكا مسرح سلام تقرين خيط عناقف تعرتات زتك قصل صويعان حيل بحري إيران نتي بأمريكا استفت أمامات قعتي ملاش هيبولو زبلون قالوا اتنين كبرات سمعتنا سرسرة مسعب إيرترا حدش منيستر زباو من محدار مزيزا مرح إيرترا سياسة فورقين أمباسادر عبد الله موسى حدش منيستر زباو من محدار إيرترا جير بوقعي كم شامو من قصتهم عكنا زينات هاجر حبيران بمسارة تمالي عربي 26 سنة زوج أبطب عبد الله موسى كم منيستر زباو من محدارات أبا حدا بزعبات مرتيز زتي أخيبا أم حدرتي زباتاتن قالوا حلفت منيستر تمرتن ترغيبو تصادفوا نيرو نسو أبتا أخيبا بزس مع مخفتي قال هزبا وجنبارا بوان حرنتا وقالسي من قصت إيرترا دما دحرنا سنتا بتصلا تمرتي عابد عرن وفرن كم زجبرو دحر متكاس من محدارات نتي أبز حلف عمات تكالات قدمة تمرتي عبا كلنا عدتات خفتاس توست تبقصون مسوكم حلفنتهم كواتو طويعون منيستر عبد الله نتي أبز حلف عمات 24 جنبوت عم معلتنا نتا بمبل 87 عمات زعرفة منيستر نبر والد ميكائيل أبرها بمتكايو ناتي سلطان تركيب زلو قدم زي شمات زي محداري زوبا عن سبا خوينو زاقلقلو خوينو قدم حجون أمباسادر إيرترا أبي ليبيا زنبران دحرنا نت حلفي ميغريشن خوينو زاقلقلانيو أتي فلما بتقرلو حرنة إيرترا استسلف عبد الله قدم نت أبال ما أكل شماغل هزباو جنبار حرنة إيرترا كم أون هزباو من محدار كم حلفي جماهير خوينو نطف من باروني فلاد نازينا يزباو من محدار بوتا فلما نات صحفي زباو جنبار حرنة نبرة نفسي رمضان محمد نور حزوز نبرة إيو بدحري دوما اتقابل جوجل 15 بمخان أنصار بريزيدنت مرقصي بموسادو أب مأسرت تصوير زركب محمود أحمد شريفو ننوح عمتات يمرحون يرو دحر مأسرتي منيستر شريفو بزي منيستر صنحت بوتا أب 2013 زعرفه أتو ولد ميكائيل جبر مريم تمدي بلو نيرو نسو مسموت دما أتو ولد ميكائيل أبرها كمرحو صنحو حجخا بأتو عبد الله موسى تتكي لهم أمريكا مسرح سلام تقرأي نخيط عناقف تعرتات زتك قتل طويعام أمريكا بتقرأي زركبون مسرح سلام زعناقفو زلو زبلتهم أكلات بحبرة أفريقيا بزمرح تعرتات زتمت حوار كقبرو طويعام أبي إثيوبيا زركب إمباسي أمريكا تمالي أماسيو أبزوز أو مغلطي مرحتي بوليتيكان بيرغساوي محبراتن أب بوليتيكاو زتكساتفون نتيجت بزلاقنت دون مبال زتختم سممعنت بريتوريا ملؤ بملؤ تقبرونا تحساسيبو أمريكا أبي كل تقراي زلو بوليتيكاون سبعون كنتات بقربات تكتاتل كم زلاز تقساتي إمباسي أتاقر نتي نابي كل تقراي زقبر وسانن هيوت زدحنن سبعو حجز مقراب كم تقصلو أفليتلو نازير نمتكبارجن أبتا كل زلاغي مرقا مفتار كم زدلي أسميرو أبادي سابا زركبو سلطانات إمباسي أمريكا بمتعين أبي تقراي أبي زقبرو قعزو مس مرحتي تكللن فتسمت سبعو حجزن كزراربو مقانم تي إمباسي زوج أو مغلطي عمل كيتلو أتي قعزو زكايدلو مع اسم مقانوجن بنتراي تغسن إمباس أمريكا تهاجر بإثيوبيا سلام كيسفني نتفلو قبل على زبلتهم أبلات هوحتن نايك أربعة سدرا بيتهم من الجدا فيزا كم زنبرات عمل كتاب قدم حادثة من دحر مغلط أيو نازم مغلطي أو تيزلهم يغن بر هو حتى تبع أمريكا استنبر أجدا فيزا ميزانو زي حلو قبل كم زقنا يذكر اتودب اتسقمتين حقتات تجراي زين صبارقن فيدرالوي منقست حتى تيزي جبران كم زقنا بمتقاسيو نزي وزلو أتي تمالي زوات مغلط إمباسي أمريكا نتم مسرح سلام بنتفت زعنا أفوزلو زبلهم أكلات باسم أي تقسمون من محدار ترامب بالعلي مرحته واحد زحلف وصان أجدا فيزا زوجهم خانو تجهيزهم عبال بيت مخرج كونغرس أمريكا براد شيرمان من محدار ترامب قدم حادثة منعبلو بزعباتي قبل علي مرحته واحد زحلف أجدا فيزا عمل كتاب محبرة ومرخبو إيكس ب26 سنة بسهابور إتو أتوسانة زحزني قبل كليزهم عبال بيت مخرج كونغرس أمريكا براد شيرمان اتهم بحقي أبي إثيوبيا سلام زدليو مس كلهم أبتكجت زلو أكلات بمتحبار نابعرقن سلامن كبصحو يقبع بمبال نتوسانة زوجه تكبار مخانو كليزلهم سودان نتي بأمريكا زقربت أوعيت مقراص تخصي كم زينة أجته جليزام قوامي وكيل سودان بحبرات هاجرات أمباسادر الحارس إدريس الحارس محمد هاجرو نتي بمنجست أمريكا زقربنا مقراص تخصي إمام كم زينة أجته نبيت مخرج حبرات هاجرات أبتي بعشرين شوعة سنة نايز عمت استزرق مغلطي أفليتهم أتا أمباسادر نازي مغلطي إزهابة سودان نتي أب مونغو سراويت سودان حيلتات قلطف دقفن زكايت زلو كنا دون مبال زقرب أمام سلام نتيجات تزبل كستات نمفشاليو سودان
ሱዳን ነቲ ክሲ ብምንጻግ ንሰላምን ዘተን ድልውቲ ምዃና ዳግማይ ኣረጋጊጻላ። እዚ መግለጺ እቲ ኣብ ሱዳን ዝካየድ ዘሎ ውግእ ህዝባዊ ዕንወትን ሰብኣዊ ቅልውላውን ኣብ ዘስዕበሉ ዘሎ እዋን ምዃኑ ሱዳን ትሪቡን ጸብጺቡሎም። بخاله وجن جنرال البرهان سراويت وهابي هتوز دقف عدقام كيف تحزة كم زيهلو أفليتو بعسران شوعتن سنة سودان تريون أبزق الحو حبرتها كم زحبرون مرحي سراويت سودان جنرال عبد الفاتح البرهان مسحيل تاتكلت أف دقف سلام وزتن مقبار زغمت أك أنديك إرما كنت تتوجله عدقو كفتحن كبتاتن المخانو قليزو جنرال البرهان أبزهابو مجلسي مستعمل أنياز ولو جل زخنا عينات فتح كم زي اللي بمتقاس اتكوينات زودا سراويت وهابي هتوز دقف كابت هاجر مسزت أف أطراي مخانو أسميرلو جنرال البرهان نتعطو جل قبل على هزبي قفع بمفت أمن مسارات لمعت بمعناون كسيسو مالهم وسيخ دما سراويت سودان وتهدرا وعاوتنا ممزقاب قربا مخانون درون كاب جل زباطات نزلاتو يوص كم زلون جليزو بتوسخي بوليتيكانيات تاغوشتاوي قدات سراويت إدوم كيتو أتنكرلو بحفشو عالم لخاوي محبرسب سلاماوي مفتحن ممزاي تعرف كانت هلوه جنرال أربرهانجن سراويت وهاب هزوز دقف كاب زحزو سبيلاوي بوتاتات كيوتون عدقام كيفتحون نبترب إزازة كم زي متى قرات انتو أريلو هاي البحر إيران نتبع أمريكا استفدت أمامات قاعتي من لاشي ولو حيل بحر اسلامه وحلوه ثوره ايران نتي تمال عرب 26 سنه مشت استفصمه تغبارات دفرت امريكا تغبار كبل زغلصو متقعتي تمططاني ملاش كم زهبه افليتو اتي حيل بحر يابتو زباب زركبو تهدراو علامات امريكا متقعتي كم زفصمه ጸብጻብ ሂራን ፕሬስ ሕብር ህዝባዊ ርክባት እስላማዊ ሰውራ ኢራን ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ኣሜሪካ ኣብ መጻወ ሆርሙዝ ሕጋዊ መስመር ዝተጠቕመት መርከብ ንምዕጋት ብዝብል ምስምስ ኣብ ልዕሊ ገማግም ባሕሪ ኢራን መጥቃዕቲ ኣየር ከም ዝፈጽመት ሓቢሩ ሓይሊ ባሕሪ ኢራን ድማ ነዚ ስዒቡ ብቕጽበት ስጉምቲ ከም ዝወሰደ ኣፍሊጡሎም ኢራን ብመሰረት ስምምዕ ኢስላማባድ ዓንቀጽ 5 ጸጥታን ምንቅስቓስን መጻወ ሆርሙዝ ሙሉእ ሓላፍነት ምቁጻር ከም ዘለዋ ብምግላጽ ዋሽንግተን ሃገራዊ ልኡላውነት ኢራን ንምድፋር ትንቀሳቐስ ከም ዘላ ከሲሳም እስላማዊ ሰውራ ኢራን ማእከላይ እዚ ኣሜሪካ ኣብ ዘመሓላለፎ ጽኑዕ መጠንቀቕታ ግቡእ ምላሽ ተዋሂቡሉ ኢሉ እቲ ድፍረት ዝተመልኦ መጥቃዕትን ተዳኣ ተደጊሙ ድማ ምላሽና ካብ ዝሰፍሕን ዝሓየለን ክኸውን ይክብል ኣጠንቂቕሎ ኣብ ኣፍሪቃ ስጋት ድርቅን ሕጽረት መግብናን ጸላልዩ ከም ዘሎ ተገሊጹ ኣብ ዝመጽእ ዘሎ ወርሒ ክረምቲ ኣብ ሓያሎ ሃገራት ኣፍሪቃ ሓያል ሕጽረት ዝናብን ድርቅን ከጋጥም ከም ዝኽእል ተሓቢሩ ሰብ ሞያ ኩነታት ኣየር ከም ዝሕብርዎ እዚ ሓደጋ እዚ ካብ ፓሲፊክ ውቅያኖስ ብዝለዓለ ንኹነታት ኣየር ኣፍሪቃ ብዝቆጻጸርን ዘሎ ክስተት ኣልኒኖ ዝመጽእ ዘሎ እዩ ትካል ብሄራዊ ምሕደራዊ ውቅያኖስን ከባቢ ኣየርን ኣሜሪካ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ናይዚ ዓመት ኤልኒኖ ክሳብ ዝመጽእ ዓመት ዝሰግር ኮይኑ 63 ሚእታዊት ኣዝዩ ሓያልን ውዕዩን ኣየር ዘስዕብ ምዃኑ ኣጠንቂቕሎም ብመሰረት እዚ ትንቢት እዚ ኣብ ደቡባዊ ኣፍሪቃ ኣብ ሰሃራን ምዕራብ ኣፍሪቃን ብርቱዕ ድርቅን ልዑል ሙቐትን ከስዕብ ኣብ ከባቢ ምብራቕ ኣፍሪቃ ዝህሉ ዝናብ ድማ ካብቲ ልሙድ መጠን ኣዝዩ ዝተሓተ ክኸውን እዩ እዚ ተፈጢሩ ዘሎ ለውጢ ኩነታት ኣየር ብፍላይ ከም ሶማልያ ኢትዮጵያ ደቡብ ሱዳንን ኬንያን ኣብ ዝበላ ሃገራት ነቲ ዘሎ ኩነታት ደርቂ ከም ዘጋድዶ ተገሊጹሎ እዚ ሕጽረት ዝናብ እዚ ንስራሕቲ ሕርሻ ዓቢ ስጋት ብምፍጣር ውሕስነት መግቢ ከባቢ ከናውጽ ከም ዝኽእሉን ተሓቢሩ እዩ ብምኽንያት እዚ እናገደደ ዝኸይድ ዘሎ ስጋት ትካል መግብን ሕርሻን ሕቡራት መንግስታን ንድሕነት መግቢ ልዑል ተቓላዕነት ንዘለዎን 22 ሃገራት ህጹጽ ቀረብ እኽሊ ንምድላው $202 ሚልዮን ኣሜሪካ ከም ዘድልዮ ኣፍሊጡሎ እቲ ትካል ስጋት ሕጽረት መግቢ ኣለዎን ኢሉ ካብ ዝረቕሑን ሃገራት እተን መብዛሕትአን ኣብ ኣፍሪቃ ዝርከባ እየን ካብ ላቲን ኣሜሪካ ሃገራት ሃይቲ ኮሎምቢያ ሆንዱራስ ቬንዙዌላን ካብ ኤስያ ድማ ኣፍጋኒስታን ፓኪስታን ፊሊፒንስ ምብራቕ ቲሞርን በዚ ሓደጋ እዚ ተጸልየን ከም ዝርከባ እቲ ጸብጻብ የመልከት كبرات تخطاتلتنا نلومي قدام زدلنا زيناتات إرسات أبزي زازمنا لنا سوني بخلقوت زيناتات كساب النرخب وسنة جزي